قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. هذا هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. هذا هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. حياك الله دكتور. الله يحييك، اهلا وسهلا ان شاء الله. بكم. وانا سعيد بالصدفه اللي عرفتنا عليك والله وانا اسعد. وعظيم الشرف والله يعطيك العافيه. شكرا لكم على جهودكم. انا صراحه الصدفه اللي عرفتني بك كانت مصادفه بحته. اذهب للمخيمات اجد اثر في التعليم دكتور ياسر الشبلي، اذهب للمدارس اجد دكتور ياسر الشبلي، لدور الايتام دكتور ياسر الشبلي. فالواحد جاء فضول يعرف من هذا الدكتور. الله يبارك فيك. الله يكرمك. ولما جلست معك يعني وجدت انسان ما شاء الله تبارك الله، يعني خلق على اعلى مستوى، وجدت رجل على قدر من العلم، دكتوراه في علم النفس الاسره، دكتوراه في التربيه، والان ما شاء الله تحضر دكتوراه في الشريعه. اي نعم، ربنا ييسر. زحمه من الدكتوراه ما شاء الله. ييسر إن شاء الله. لكن ابدا معك بهذا السؤال في ظل يعني ما شاء الله كل هذه الشهادات اللي تحصلت عليها، ولما جلست معك وجدت كثير من المغريات اللي وجدتها في الخارج. ايش السبب اللي خلاك تجلس في واقع الداخل السوري هنا دكتور، وتآثر هذا الامر على كم العروض اللي تلقيتها؟ سبحان الله، الشعور بالسعاده لما تكون جالس تخدم قضيه وتعايش الناس لا تعادلها يعني مغريات الحياه كلها. انت هنا جالس مع الناس تعايشهم، تشوف مصادر الالم وتزرع فيهم الامل. لما تشوف بسمه انسان انه هو تحول من السلبيه الى الايجابيه تعادل اشياء كبيره جدا. سبحان الله. احنا الان في مرحله اعاده بناء. اعاده البناء تحتاج الى عمل مؤسساتي، تحتاج الى خبرات، تحتاج الى توعيه، تحتاج الى تاهيل، تدريب. لو كل واحد فكر انه هو يطلع ويترك البلد حنتركها لمن؟ يا سلام. فنسال الله عز وجل انه يتقبل ويعيننا انه نساهم بشيء بسيط نزرعه في هذه الارض كما هي أشجار هذه الزيتون المباركة، وأن تكون نبتة مباركة تصنع جيل صالح لبناء سوريا المستقبل إن شاء الله. إن شاء الله. بارك الله فيك يا دكتور. إن شاء الله. والله بأمثالك تبني الأوطان. الله يبارك فيكم. شكرا لكم. ويمكن أنت بدأت الحديث، أنا اللي قادنا للحديث لما جلست معك هذه الحلقة ما كان مرتب لها أبدا، لكن ما سمعت منك وأثر الأشياء اللي وجدتها وأثر المعرفة اللي أنت وجدتها منك تحديدا اللي تمس مفاصل المجتمع، يعني جعلتنا لابد أن نجعل هذه الحلقة، وهي رسائل موجهة للمشاهدين، للمنظمات المانحة، للمنظمات الإنسانية، لمنظمات المجتمع المدني إن كان في الداخل أو في الخارج عموما التي تدعم أهلنا في سوريا. لو بدأنا دكتور، يعني أبرز القضايا كثير منها الموجودة الآن على مستوى الداخل السوري، أنت الآن تكلمت في مرحلة بناء، لكن ما زال البعض يعمل بطريقة إطفاء الحرائق، والبعض من أمثالك يعمل على مرحلة البناء وصناعة الأمل. لو بدأنا بأبرز القضايا التي نحتاجها في الفترة الحالية وتحتاجوها أنتم لمرحلة البناء. نحن لدينا أول ملف، نقول ملف التعليم، هو ملف هام جدا ويحتاج إلى تسليط الضوء عليه. ملف الأيتام وما يتعلق فيه وطرق رعاية الأيتام والأرامل أي متصل بها.
ملف تحويل الناس اللي شاركوا في القتال خلال الفترة اضطرتهم الظروف للمشاركة القتال، تحويلهم إلى الحياة المدنية. نعم. هؤلاء يحتاجوا إلى عناية خاصة حتى ينخرطوا في المجتمع بطريقة إيجابية. عندنا ملف ذوي الاحتياجات الخاصة، وهذا ملف هام جدا، وقد يكون بعضهم فئة منسية في المجتمع. نعم. وأيضا الذين أيضا المخيمات، أيضا الذين تعرضوا لحالات بتر وقتل، تقطيع بعض الأطراف وحالات الشلل، لدرجة أنه بعض الأسر تتمنى أنه هذا الشخص، بالأخص إذا كان معيل للأسرة، أنه هو لو توفى، لأنه أسرة اليتيم تحصل على كفالات، أما أسرة من لديهم معيل وحتى لو كان معاق فتكون الكفالات أو المساعدة لهم أو تمكينهم يكون ضعيف. يعني من أجل المساعدة يتمنى أنه والده يعني يكون لو كان توفى أصبح يتيم، من أن يكون ذوي احتياجات كفالة خاصة. اليتيم. دكتور، لو بدأنا بملف ذوي الاحتياجات الخاصة في مجتمعات الحروب ومجتمعات الكوارث، وهذا الأمر لا يشمل الداخل السوري بل يشمل حتى المجتمعات الأخرى التي عانت بنفس معاناة هذا الواقع. ذوي الاحتياجات الخاصة هم بحاجة إلى إعادة تأهيل وتمكين ليصبحوا أعضاء منتجين في المجتمع. هنا يأتي إلى أهم دور نعمله مع هؤلاء الأشخاص، الدعم النفسي بالنسبة لهم، إعطائهم فرصة أمل للحياة، ثم بعد ذلك تأهيلهم لفرص عمل. أنا إذا رفعت من لديه حالة بتر إلى مستوى عالي من الناحية النفسية، ثم بعد ذلك لم أؤهله لفرصة عمل، سحبت يدي، سوف يسقط وسوف يكون الألم بشكل أكبر. فأنا أوجه رسالة للجهات المانحة والجهات التي تعمل على الحماية أن توجه برامج مهنية لهؤلاء بما يتناسب مع ظروفهم الحياتية. وفي لدينا نماذج رائعة جدا استطاعت أنه هي من البتر أو الشلل تصبح منتجة وتعيل أسر، وقد تعيل ليس فقط أسرتها، تعيل عدة أسر من خلال فتحت مشاريع وتشغل الآخرين في تلك المشاريع. نعم. أنا يعني حتى مثالا على ذلك ذهبت لمحل غاز، وجدت أنه أكبر مصدر للغاز هنا إن كان إلى الخارج أو الداخل موجود هنا رجل مبتور الساقين. نعم ما شاء الله عليه، يعني هو يشغل تقريبا 12 أسرة ما شاء هنا. الله. هو حضر معنا برنامج إعادة تأهيل وتدريب وما شاء الله أبدع. في إحدى المرات كنت أسير في سوق مدينة الباب. سوق مدينة الباب كبير قد يكون طلعت عليه، أوقفني شخص يمشي على دراجة مبتور الساقين، فسلم علي قال لي عرفتني؟ قلت له كأني عرفتك، حضرت أنت معنا برنامج تدريبي؟ قال نعم، لكن أريد أن تذهب معي إلى البيت. فاعتذرت منه، قال أريد أن أريك شيء معين. قلت له يا ريت تتحدث لي عنه. قال أنا بعد ما حضرت معكم البرنامج التأهيلي فكرت أنه أصبح يد منتجة ولا أبقى على موضوع المساعدات. ذهبت إلى البيت، فتحت النافذة وبدأت أبيع فيها البسكويتات والأمور البسيطة للأطفال. شوي شوي كبر المشروع، هذه النافذة تحولت إلى باب وأصبحت لدي بقالة، والحمد لله تشكل لي دخل جيد، وفي نية أنه أطور هذا المشروع بشكل أكبر. فكانت بس أنا أعتقد لو مشينا الآن بنلقى البيت بقالة. نعم بقالة، وبيت الجيران حولوا بقالة. يعني السعادة اللي جتني في هذيك اللحظة عارمة جدا وكبيرة جدا، وشعرت أنه الجهد اللي بذل ما ضاع سدى. الحمد لله أنه هناك نتائج إيجابية. وهذا اللي أرجو أنه نحن نعمل عليه في المرحلة القادمة، وأن لا ننسى تلك الفئة. يعني أنت رسالتك مش بس الدورات اللي تطلق لهم، ولكن تمكينهم بمشاريع حقيقية. لأن الشهادة لا تعني شيء إن لم يوجد هناك مشروع عملي نتاج هذه الشهادة. وحتى أنه في بعض المشاريع قد تحتاج إلى من يساعدهم في التسويق. نعم. يعني وقد يكون من يساعدهم في التسويق أن نؤهل منهم من هو يعمل في التسويق. نعم. يعني أحدهم مهنية، وأحدهم يفتح بقالة، وأحدهم يعمل على تسويق تلك المنتجات. إذن هم محتاجين إلى برامج متكاملة حتى يستطيعوا أنهم يصبحوا عناصر فاعلين بشكل كامل. أنا في هذا الملف تحديدا واحدة من أهم الأمور اللي لفت نظري دكتور، إنه البعض يعني يركز على المبتورين، على الإعاقات الجسدية، لكن ينسى مثلا لديهم، ينسى المكفوفين، من لديهم مشاكل في السمع، من لديهم مثلا متلازمة داون، مشاكل النطق. نعم هذه فئة يعني منسية مهمشة جدا، والمشكلة أنه هذه الفئة هي عبء كبير جدا على أسرهم. يعني حتى لو كان طفل عمره 10 سنوات علاجه صعب جدا، والجلسات العلاجية حتى في الدول المتقدمة غالية جدا لهؤلاء.
وعدم وجود برامج لهذه الفئة في المستقبل سوف يزداد حجم الضعف بالنسبة لهم. أنا لا أعرف إلا مركز الآن يعتني في السوريين الذين هم تعرضوا للحرب. تعرف الحرب تشكل مشكلات في السمع بشكل كبير، وبعد إذا صارت مشكلة في السمع معناها أصبحت مشكلة في النطق ومشكلة في التواصل. لا يوجد إلا مركز واحد في عنتاب، هو مركز بلسم، هو الذي يعمل على التعامل معهم، لكن في الداخل لا يوجد ولا مركز في الداخل، ولا مركز لذوي الاحتياجات الخاصة، سواء أصحاب التوحد أو مشكلات النطق، مشكلات السمع. وهي فئة يعني غالية على قلوبنا، هي أبنائنا. أنا لأنه شفت تعبك دكتور، يعني الكثير اتصلوا عليك، أنت الآن كفرد تجتهد وتحاول من أسرة إلى أسرة إلى أسرة تحاول أن تعالج هذه المشاكل. أنا يعني يمكن هذه الصدفة اللي عرفتني بك، إنه وجدت أسرة لديها من لديهم توحد، طيف التوحد ومشاكل، وأنت عالجتهم ما شاء الله تبارك الله. فقال لي الدكتور ياسر يعني هو نحن نبذل الجهد اللي نستطيعه أن يتحول يعني إلى عنصر فعال في المجتمع. طبعا في بعضها أنا لا أستطيع أن نعالجه لأنه هي مشكلة موجودة عنده، لكن نركز على نقاط القوة اللي موجودة عنده. يتحول إلى إنسان فعال ممكن في المجتمع. وهذه يعني نقطة قوية جدا. إحنا لما نحول مثل شخص لديه توحد إلى أن يصبح هو عنصر فاعل في المجتمع ممكن، لكن نحتاج أن تتضافر الجهود في ذلك. أنا أذكر وهنا الشعب حرفي، حتى ذوي الاحتياجات الخاصة حرفيين. ضربت لي مثال بغانم المفتاح. نعم، غانم المفتاح من قطر مثال لكل العالم العربي. نعم، أنا بمجرد أن وجد البيئة المناسبة والدعم المناسب أصبح أيقونة لنا قبل أن ملهم للجميع. وأنا أستخدم يعني بعض المقاطع الفيديو أثناء التدريب والتأهيل، أستخدم قصة غانم مفتاح وهي ملهمة بشكل كبير. نسأل الله أنه يحفظه ويجزي الخير أهله على الجهد اللي بذله إن شاء الله. إذن رسالتك للمنظمات أنه هذه الفئات لا تنسوها، لا ننسى تلك الفئات، ببرامج عملية أكثر منها نظرية، تأهيلية وتمكينية. أنا لا أريد أن نبدأ كما ذكرت إطفاء حرائق. نريد أن نحول المجتمع إلى مجتمع فاعل. نعم. لو ذهبنا لقضية أعتقد أنها الأهم من خلال ما رأيت، قضية التعليم. قضية التعليم الآن الألم الموجود بعد الحروب دائما تصدر عدة مشكلات في التعليم. الأطفال انقطعوا عن التعليم فترة طويلة. انقطاعه عن التعليم فترة طويلة يعني ذلك أن الطفل لم يتعلم الأبجديات وأولويات ما يتعلق في جوانب التعليم. أصبح عمره 10 سنوات لم يدخل إلى المدرسة. نريد أن ندخل إلى الصف الأول، لن يستطيع أن يدرس في الصف الأول. هذا هو الجيل القادم. هذا هو الجيل القادم. يريد أن تدرس في الصف كمان المتقدم المتساوي مع عمره، لا يوجد لديه إمكانيات. هنا نحتاج إلى برامج محو الأمية قبل أن نلحقه في المدارس، لأنه أنا إذا ألحقت هؤلاء الأطفال بالمدارس وهو لا يستطيع أن يمشي مع المدرسة سوف يصبح لديه فجوة ونصرف عليه بدون فائدة. فنحن نحتاج إلى التركيز على برامج محو الأمية لهؤلاء، إنشاء مراكز متخصصة فيها وتعمل على المهارات وليس على المعلومة. أنا أريد أن أعطيه مهارة بسيطة تساعده أنه هو يتجاوز المرحلة. كما أنه مدرس الخصوص الذي يأتي إلى الطلاب يدرسهم قبل الامتحان يعطيه كبسولات سريعة. هذه الكبسولات هي عبارة عن مهارة وليست هي معلومة، حتى يستطيع الطالب أنه يجتاز الامتحان، يجتاز الاختبار. ونحن لو ركزنا على المهارات من خلال مراكز أنشئت لمحو الأمية راح نستطيع أنه نحن ننقذ هذا الجيل. هذه المراكز أولا تبدأ للأساتذة، صحيح؟ نعم، المراكز تبدأ لتأهيل المعلمين، لأنه نحن عندنا مشكلة في المعلمين. المعلمين انقطعوا أيضا، إما هاجروا تركوا، أو في عندنا معلمين الآن يعني بذلوا جهود لكن ليس لديهم الخبرة. الظروف الاقتصادية الآن في هذا الواقع صحيح، يعني عدم وجود دعم للتعليم تجبر أن يتجه لمهن أخرى. أنا أعرف عدد معلمين يتجه إلى قطف القطن وقطف الزيتون والنجارة وغيرها، وترك العملية التعليمية لأنه لا يستطيع أن يقتات منها. فنحن نحتاج إلى أنه نستقطب المعلمين الأكفاء يعلموننا معلمين آخرين أيضا، حتى نستطيع أنه نحن هذا الجيل الكبير، خصوصا الجيل الذي في المخيمات يعيش له الآن، يعني ولد في المخيم، لا يعرف أبجديات الحياة، لا يعرف من الحياة سوى اللعب وانتظار المساعدات والصناديق المساعدات التي تأتي إلى الخيمة ليأكل ويشرب. هذه هي حياته. أما أبجديات الحياة الأخرى هو لا يعرف منها شيء. أنت فتحت باب المخيمات، لك يعني رأي يعني فعال في موضوع المخيمات ورأي كبير في موضوع المخيمات. نعم، موضوع المخيمات ما زال هناك تكريس وزيادة لعدد المخيمات. نحن نريد أنه أن نقف، يكفينا مخيمات. نريد أن نحول الناس إلى حياة طبيعية، إلى أن يعيشوا في مساكن.
التخوف لدى الناس الذين في المخيمات من المعيشة في المساكن إنه إذا أنا انتقلت إلى مسكن معناها سوف تنقطع المساعدات. في مثال على هذا الأمر؟ عندي أحدهم أحضرنا لي يجلس في عمارة، حارس هو وزوجته، السكن موجود وراتب $300. بعد تقريبا 3 أسابيع اعتذر. ليش ما تريد أن تكمل معنا العمل؟ هل أحد ضايقك؟ قال لا، لكن في الخيمة أربح لي. لا. أنا وفي الخيمة أجني أكثر، هناك تأتي مساعدات من هنا ومن هنا ومن هنا، ونوعية اللحم الذي أكله هناك لا أستطيع أن أكله هنا. فالكل منصب على تقديم مساعدات عينية وكرتونة المساعدات والمعونات. هذا يقتل الكفاءة، تقتل الكفاءة ويقتل الطموح. الإنسان فقط متلقي يعني 4-5 سنوات أصبح هو جالس يأكل ويشرب وليس لديه أي قضية. حتى الطفل اللي ينشأ في هذه البيئة في المستقبل عدم وجود تعليم وعدم وجود مثلا نظام مدني على أقل تقدير، فقط يتلقى المساعدات. لما يخرج للخارج هذا الطفل في حياة مدنية، حتى لو انتهت هذه الظروف هو سيكون إنسان اتكالي ومتعود أن يأخذ فقط، وحتى ما عنده أبجديات الحياة كلها، ليس فقط أبجديات التعلم. يعني التواصل مع الآخرين والحياة. يعني ذهبنا إلى أحد المخيمات أنت تشعر كأنك تعيش مع ماوكلي. الشعور والشكل، وحتى بعضهم لا يعرف حنفية الماء، لا يعرفها، ما شافها في حياته، فما يعرف يتعامل مع الحياة، مع أنه هو قريب يعني على المدن، لكن وضعهم في المخيمات وتكريس المساعدات للمخيمات أدى إلى هذا الشيء. أنا أشكر المنظمات على الدعم وحرصها والباذلين، لكن نحتاج إلى توجيه الدعم، بدل ما أنه نحن نوجه الدعم في إحداث بعض المشكلات التي لم نتوقعها، نفكر أن يكون الدعم في تمكين المجتمع قدر ما نستطيع، أن نمكن المجتمع ونرفع المستوى العلم لديه. يعني كما يقال بالعلم تبنى المجتمعات، ونحن نستطيع بفترات سريعة أن نعيد الأمل للناس، وأن نعطيهم بعض الجوانب أنه هو يعمل سوف يجني أفضل من العمل الذي أو المساعدات التي تأتيه. حتى الآثار السلبية دكتور، يعني المخيم اليوم الخيام هذه كلفة عالية اقتصادية عالية جدا، كلفة اقتصادية. يعني أنا أذكر وإحنا موجودين هنا نموذج مثلا أعمال الطوب، كان لنا مشروع في الطوب كان أرخص من المخيمات. الخيمة تهترئ بصورة كبيرة جدا، الخيمة غير آمنة، مشكلة السيول والأمطار والطقس المتكرر وسوء الأحوال في الطقس، لا تقي حر الصيف ولا برد الشتاء. أكثر من ذلك عدم وجود الخصوصية. نعم، هي هذا أمر سبحان الله تواردت. أنت تتكلم، كنت أريد أنه عدم وجود الخصوصية هذه معناها أنه عندي جيل لا يعرف معنى الخصوصية. لما حيدخل في الحياة مع الناس لن يحترم خصوصية أحد ولن يدافع عن خصوصيته. يعني لا يوجد لديه قضية في الحياة، هذه مشكلة. يعني ولما يسكن في هذه الخيم وينشأ فيها وعاش فيها، كثير من القيم هدمت نتيجة العيش في الخيمة. عندما ننقل إلى كما ذكرت مشروع الطوب، مشكورين عليه أنه ينقل إلى مشروع، لكن قبل ما أنقله أنا أبغى أعطيه الأمان أنه إذا أنت انتقلت إلى المكان هذا نحن حنمكنك لفرصة عمل تدر عليك ما تستطيع أن تقتات منه في حياتك، مو أنه راح نضعك في الخيمة في البيت والمنزل ثم افتح فمك للهواء لكي تأكل أو تشرب وانقطعت المساعدات. فنريد أن نحفز الآخرين، يعني تضافر الجهود في مشاريع تنموية يعطي فاعلية وسريعة إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. لا، وأثارها أبقى. نعم، أثارها أبقى. إيش أبرز المشاريع اللي أنت تتمنى أن تراها من المنظمات الإنسانية؟ أنا أتمنى مشاريع الدعم النفسي، وهي يعني مهمة جدا، لأن شفت هنا مثلا الآن واضعين أخصائية نفسية، وذكر لي المدير نقطة جدا هامة، قال لي إنه نحن بدون الأخصائيين النفسيين وبرنامج الدعم النفسي ما كان استطعنا أن نخلي الأطفال يدخلوا المدارس معنا. طبيعي، ناس جايين من مخيمات، من حروب، من غيرها. الفرشة الأولى هي الدعم النفسي. نعم. اللي بعدها يأتي إنه نحن محتاجين مثل هذه المراكز أو نزيد منها المراكز التعليمية المحو الأمية للصغار وللكبار. مركز قطر الخيري للدعم المسرع وأمثال هذه. أمثاله إنه هذه مسارع، هذه في المسار الصحيح. نعم.
احنا هذا الآن ما عاد إطفاء حرائق، هذا عبارة عن بناء إعداد لجيل المرحلة القادمة. أيضا نحن محتاجين سوق مثلا من المشاريع اللي تعتبر جيدة، إنه إذا أهلنا نحن الأسر العاملة لفرص عمل أن نؤهلها لسوق العمل، وممكن إنشاء سوق بازار يصير هو يصرف المنتجات اللي هم ينتجوها، يصير ما احنا أهلنا واشتغلنا وبعدين هو نعم. هذه طبعا سبحان الله احنا كنا نتكلم فيها قبل فترة تعرف في إعداد البرنامج. نعم. إنه كثير من الأرامل لما زرتهم تتخرج معها شهادة، طب وين السوق؟ نعم. فإيجاد سوق، وحتى ممكن يحفز المنظمات الإنسانية أن تشتري من هذا السوق، طبعاً. إجبارها أنها تشتري من هذا السوق لأنه يحل أكثر من مشكلة. صحيح يصير أهلنا اشتغلوا أنتجوا بعدين صنعوا، أخذنا منهم المنتج واشتغلنا فيه بجانب الإغاثة أيضا، ما في مشكلة. تذكرت لي حاجة مهمة دكتور، تذكر لما كنت نتكلم في مشروع الأرامل. نعم. وإحنا باب الأرامل والأيتام الآن حنتكلم فيه، تحدثت لي إنه بعض الدورات خاطئة تماما. نعم. نحن بعض الدورات اللي هي إنه أنا أهلها في موضوع التجميل أنا جالس أهلها وتروحي تشتغل في التجميل. الأغلب اللي حيجوا يتجملوا عندها هم نساء متزوجات، وهي تعرف إنه هذه المرأة أنا بزينها لزوجها. طيب هي بعد ما تروح هذه المرأة تبدأ في مشاعر في داخلها، وممكن تحن، تبدأ الأمور، هي بشر عندها عواطف عندها مشاعر، فمن حقها أن تعمل في عمل لا يؤجج مشاعرها وعواطفها. فتأهيل مثل هذا التدريب أنا أشوفه من الناحية النفسية أنه لا يقع في مكانه الصحيح. مثل أيضا تأهيلها للخياطة مثلا، أهلنا الخياطة والكل المجتمع يشتغل على تأهيل الخياطة، كلهم أصبحوا خياطين. طيب فين السوق اللي يستوعبهم؟ طيب ما في. طيب ليش ما نتوجه إلى التأهيل العلمي؟ نحن محتاجين معلمات، نحن محتاجين تأهيل في جوانب ممكن تتعلق في عالم الإنترنت. يعني العالم مواسع ويتناسب مع الأرملة إنه هي جالسة في بيتها مع أطفالها وتعمل على الإنترنت عن بعد. وفي عندنا الكورونا فتحت مجالات كثيرة وعالم كثير، سواء في اللغات أو في البرمجة أو في كثير من الأمور. وأنا لدي تجربة، يعني أحد الأخوات أعطيناها برنامج في الرسم الهندسي، هي كانت دارسة 2 هندسة وانقطعت. خلال 6 أشهر الآن هي أصبحت مساعد مهندس. المهندس فقط يرسل لها الخرائط وهي تشتغل لها في البيت وترسل له هي. فمشروع صغير ما كلف بشكل كبير، لكن تحولت إلى أسرة منتجة وعلى مستوى عالي. البعض يعني أنت تقصد يعني من كلامك إنه البعض حتى من المنظمات بدافع الخير يبطن في الخير الشر وهم لا يعلمون. نعم يعني هو زي ما نقول إنه نجحت العملية ومات المريض. نعم. إن شاء الله ما يموت حد إن شاء الله بإذن تعالى. نسأل الله عز وجل كل المشاريع تنجح بإذن تعالى إن شاء الله. الآن عندنا يعني من ما أننا فتحنا مشروع الأرامل والأمور، من أكبر المآسي الموجودة اللي هي دور الأيتام والأرامل، اللي هي إنه نحن نجمعهم في سكن واحد. خارجين من دور الأيتام وجايين على دور الأيتام والأرامل. فين ساكنين؟ في دور الأيتام والأرامل. أي واحد من الخارج ينظر دار أيتام وأرامل. هذه النظرة لوحدها هي فيها نوع من الألم وتجديد الألم باستمرار بالنسبة لهم. لما يجلسوا مع بعض الأرامل والأيتام حيتكلموا عن المآسي. طيب هذا النموذج قد يكون في فترة من الفترات أنشئ بسبب الضغط اللي موجود والعدد الكبير، يعني فوق 1,000,000 يتيم وفوق 300,000 أرملة، أعداد ضخمة. فحصل بعض المشاريع لاستيعابهم. لكن الآن بعد ما انتهينا من فترة إطفاء الحرائق، أنا أوجه رسالة للمنظمات إنه نجد آلية أخرى لإسكان الأيتام والأرامل. نبغى ندمجهم في المجتمع، لازم يسكنوا مع المجتمع، يعيشوا بين الناس، يعيشوا حياتهم الطبيعية. يروح اليتيم للمدرسة لا يميز بيتمه بطريقة خاطئة أو تربوية. يعني أذكر كنت واقف في مدرسة، جاء طالب يشتكي إنه طالب آخر ضربه، فالمدرس قال له معلش هذا يتيم. هذه العبارة معلش هذا يتيم سمعها اليتيم أيضا، اعتبرها اليتيم إنه ميزة بالنسبة له إنه هو يكون يمارس التنمر على الآخرين.
فأنا هذا اليتم أنا أريد أبرزه أنه اليتيم هو رجل قوي صانع. نبينا صلى الله عليه وسلم يتيم وكان قائد، فأنا ما أبغى أبرز النواحي السلبية في اليتيم، أريد أربي شخصية اليتيم على نواحي إيجابية. أيضا المؤلم الأكثر بناء قرى للأيتام. قرى الأيتام المشكلة اللي موجودة فيها الكبيرة انتزاع الأطفال من أمهاتهم. موضوع قرى الأيتام أنا بنظري من نظرة مختص نفسي أقول إنه هي قد توصل إلى مرحلة جريمة. قرى إنسانية. الأيتام جريمة. جريمة إنسانية. أنت تنتزع الطفل اليتيم من أمه. الأيتام الذين يسكنون الآن قرى الأيتام ما هم فاقدين الأبوين، هو فاقد الأب وأمه موجودة على قيد الحياة. يؤخذ الطفل من الأم مقابل أن تعطى مساعدة شهرية، ويسكن الطفل في قرية الأيتام. ترى الأم في الأسبوع مرة واحدة وباقي الأيام مع أمهات بديلة. طب أمه الحقيقية اللي موجودة، هذا الطفل لماذا أجمع عليه يتم وراء يتم؟ لماذا لا يعيش مع أمه وهي من ترعاه وهي من تربيه؟ البعض يقول إنه والله الأم غير مهيئة للتربية. طب نهيئ الأم للتربية، ما نعالج الخطأ بخطأ أكبر منه. ما في داعي نجيب أم بديلة أصلا. أم بديلة نجيب له ونصرف عليهم مصاريف كبيرة على موضوع إنه جايبين أمهات بديلة وأمه موجودة. يعني هذه نماذج متكررة في قرى الأيتام. ليش الداعي ما يجيب الأم نفسها؟ هو يريد انه يربي الايتام بطريقه خاصه قد يكون، او انه هو يجد انه ان الام غير مؤهله يعني لا تحمل شهاده، فيريد ان ياتي بامهات لديهم شهاده بيحملوا شهادات تعليميه. يعني هذه بعض ما يتعلق في دور الايتام. يعني اتمنى انه يوصل هذا الصوت للمنظمات الداعمه، انه نتوجه الى نماذج ايجابيه في اسكان الايتام. لدي انا نموذج رائع في أورفا، إحدى المنظمات أسكنت الأيتام في دور منفصلة، اليتيم مع أمه. في آخر الأسبوع يأتي اليتيم إلى قاعة أنشطة مهيئة للالتقاء معه، لمخالطة الرجال، لمخالطة المجتمع، تعليم مهارات، بالإضافة إلى أنه في زيارات للمدرسة اللي هو يدرس فيها اليتيم. فأنتجنا نوعية لديها عزة نفس، لديها شخصية متوازنة، سواء بالنسبة للطفل اليتيم أو بالنسبة للأم. يعني أنت يمكن نموذجك أو رسالتك واضحة، إنه إنشاء قرى منعزلة للأيتام، قرى منعزلة للأرامل، قرى منعزلة للعفيفات. هذه نماذج تعزلهم عن المجتمع بغرض الخير، لكن أنت تسلط الضوء عليهم بصورة غير مباشرة. نعم. أو من غير قصد. نعم. ممكن ننجح في إسكانهم، دمجهم، لكن دمرنا شخصيتهم. نعم. نعم. العمر